السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة جدا وبسيطة، لكن جميلة ومميزة وبتدينا نتيجة رائعة لو عملنا منها مفرش سرير أو بطانية بيبي، أو كمان شال مستطيل وكوفية وكارديجان وبلوزة وشنطة وطاقية، وندخلها في مشغولات كتير. حتى كمان ممكن نعمل منها ستارة أو مفرش للسفرة. زي ما احنا شايفين بتتكون من 3 سطور و3 ألوان. بإمكانك إنك تستخدمي في الألوان اللي داخل الشكل السداسي اللي هم السطر الأول والتاني بقايا الخيوط المتوفرة عندك، أما طبعا السطر الأخير فبتستخدميه لون موحد للقاعدة كلها للقطعة اللي بتشغليها، لأن احنا كمان بنبتدي نشبك في السطر الأخير. أتمنى وحدتنا النهاردة أو فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين بنشتغل بخيط صوف متوسط السمك، ده بيكون سمكه مع إبرة رقم 3.5 أو 3.75 مليمتر. في البداية بنبتدي نشتغل زي ما قلنا مع بعض ب3 ألوان، لون منهم هيكون ثابت عندك في القطعة اللي بتشتغليها كلها، أما الألوان الداخلية فبتبتدي تغيري فيها زي ما انت عاوزة. بسم الله. في البداية ببتدي أكون دائرة مكونة من 5 سلسلة أو 4 سلسلة، وممكن لو حابة مركز أو سنتر الدائرة يكون ما فيهوش أي فراغات تشتغلي بدائرة سحرية، أو البديلة للدائرة السحرية وهي دائرة السلسلتين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية علشان أبتدي أكون سلسلة على الإبرة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5. بسيب آخر 4 سلاسل وأروح لأول سلسلة اشتغلتها، هبتدي ادخل فيها في الحلقة الامامية واسحب الخيط منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة خيط البداية هاتيه ظهر السلاسل وابتدي اشتغلي عليه. هبتدي اشتغل داخل الدائرة عبارة عن 12 غرزة عمود بلفة، وكل عمود بعد العمود اللي بعده باخد سلسلة، يعني ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. هرتفع سلسلتين. بسم الله. 1 2، وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع فقط لا غير، يعني مش من العدد معي. وابتدي اشتغل اول عمود زي بنشتغل العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده عمود، وزي ما اتفقنا مع بعض ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. بكرر تاني عمود، وبعديه ما بين كل عمود وعمود سلسلة، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 12 عمود و12 سلسلة بعدهم. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بقى معايا. نعد مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. معايا 12 عمود، ومعايا بعد كل عمود وعمود كنت باخد سلسلة مسافة. هبتدي اروح لاول عمود، السلسلتين ملناش دعوه بيهم. اروح لاول عمود، بنزل تحت حرف الفي الضلعين بالكامل واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي السطر اللي جاي اشتغل على السلسلة، يعني مش بشتغل على الأعمدة نفسها. ده طبعا شعر القطة بتاعتي. هبتدي اضيف اللون الجديد. هسحب بقى هقفل عقدة بداية. اكيد طبعا اللي عنده قطة عارف ان شغل الصوف مع القطط بتكون حاجة صعبة قوي، انت بتسحبي كمية شعر منها بتكون مهولة. بصي، هبتدي بعد ما سحبت الخيط الجديد من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة امشي بقى بمنزلقة لغاية السلسلة، وبعد كده ابتدي اشتغل في كل فراغ غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة، وبعديهم باخد سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين، وبرضك بعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. هلف الخيط على الابرة كده معايا حلقة ولفيت لفة، هدخل فوق السلسلة، هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من 2 1 2، واخلي الحلقة الاخيرة مش هسحبها دلوقتي. يبقى كده معايا الحلقة الأساسية اللي أنا بتكون دايما موجودة عندي على الإبرة. الحلقة الأخيرة من العمود الأول هرجع ألف الخيط، هدخل فراغي تاني، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الأخيرة. أصبح معايا كده الحلقتين بتوع العمودين اللي اشتغلناهم لغاية نصهم، والحلقة الأساسية هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة. وبعد ما خرجت من ال3 حلقات هاخد سلسلتين مسافة. 1 2، وارجع تاني اكرر. هسيب بقى العمود. بص الخيوط دي بسحبها معايا في الخلف كده لغاية ما اخلص السطر كله بشتغل عليه. هلف الخيط، هسيب العمود واروح فوق السلسلة اللي هي طبعا بتكون فوق الفراغ اللي ما بين العمودين، واشتغل كلاستر مكونة من عمودين.
3 حلقات. لف الخيط واخرجي منهم كلهم، وبعد كده خدي سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بيكون معايا 12 غرزة كلاستر ما بينهم سلسلتين. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. خلاص الخيط الاورنج دوت بتبتدي تقصيه، تسيبيه منه 10 سنتي وبتقصي، وبعد كده بتخيطيه داخل الغرز بإبرة التنظيف. ولو انت هتكتفي بانك اشتغلتي عليه السطر كله خلاص ممكن تقصيه ومش هيحصل اي حاجة خالص، لان احنا اشتغلنا عليه سطر كامل. هبتدي في المرحلة دي اروح لأول غرزة كلاستر اشتغلتها فوق الغرزة نفسها، بقفل بغرزة منزلقة، وابتدي اضيف اللون الجديد اللي هو بيكون لون القاعدة، وهو اللون الاساسي زي ما اتفقنا مع بعض للمفرش او الشال او القطعة اللي بتشتغليها. ابتدي اعمل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة القديمة. اللون الاصفر هو اللي ببتدي اشتغل عليه بقى على السطر دوت، اما الاورنج خلاص احنا كده تخلصنا منه. ابتدي معايا حلقة امشي بمنزلقة لغاية الفراغ، لاني فعلا ببتدي اشتغل على الفراغ. السطر التاني والتالت هما اللي بنشتغلهم على الفراغات. السطر الاول انا بأسسه طبعا داخل السلاسل اللي بنجمعها في البداية. هرتفع سلسلتين وبيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع. هبتدي اشتغل 6 زوايا و6 فراغات عاديين. في الزاوية بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ، اما في الفراغ العادي بشتغل 2 عمود بلفة بس. ما بين كل فراغ وفراغ ما باخدش سلاسل من فوق، بشتغل مباشرة يعني ريدي بتني ايه، ماشية على طول. هنشتغل كده عمود 2 سلسلتين 1 2، ولو حابين السلاسل اكتر ممكن نشتغل 3 كمان مرة في نفس الفراغ. 2 عمود 1 2. طيب هنشتغل على الكلاستر نفسها. لا، هلف الخيط على الابرة وبروح بقى للفراغ اللي بعده. كده كونت زاوية فيها 2 عمود سلسلتين 2 عمود. الفراغ اللي بعدها على طول بشتغله 2 عمود بس 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. زاوية 2 عمود زاوية 2 عمود، ومعنى كلمة زاوية يعني 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ. 1 2 1 2 كمان مرة 1 2، وبكرر دوت زي ما قلنا من البداية 6 مرات بحيث يكون معايا 6 زوايا او 6 جوانب. 1 2، وبكرر لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. لكن طبعا احنا دلوقتي هنبتدي نشبك مع بعض، لان زي ما قلنا مع بعض التشبيك بيكون في اخر سطر، ومن ضمن الشغل اللي انت بتشتغليه بيكون تشبيكك. تشبيك مش بيكون بغرزة المنزلقة ولا غرزة الحشو ولا الخيط والإبرة، لكن الثلاث طرق ممكن استخدامهم لو انت حابة ما تشبكيش بطريقتنا. يعني هو مش شرط ان احنا نشبك بنفس الطريقة اللي بشرحها في الفيديو، ان انتوا تتبعوها يعني او تتنكم متمسكين بيها وممكن يكون فيها صعوبة ليكم. لا، استخدمي اي طريقة تكون سهلة معاكي، وخصوصا في وحدتنا النهاردة بامكانك انك تستخدمي فيها اي طريقة تشبيك انت حابة، سواء الخيط والإبرة او غرزة المنزلقة او غرزة الحشو لو انت حابة يكون فيها شكل بارز من فوق. طيب هنبتدي بقى نشتغل زاوية. هلف الخيط واشتغل عمودين 1 2. كنت باخد سلسلتين ما بين كل عمودين، لا هاخد سلسلة واحدة بس، وهبتدي اجيب الوحدة التانية وهنزل من تحت الزاوية، هسحب الخيط وهخرج، وبعد كده ايه هخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة. هروح اشتغل عمود كمان، العمودين اللي المفروض بكملهم بقى في الزاوية 1. طيب انا كده اشتغلت العمود، مش هسيب الشغل غير لما اشبكه الناحية التانية. هرفع بس الحلقة وهبتدي اروح للعمود اللي هو قصاده على طول بعد السلسلة، هنزل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة اللي انا رفعتها دي من تحته بالشكل ده اهو. ارجع الف الخيط واكمل العمود التاني. بعد ما خلصت العمود برفع الحلقة شوية واروح للعمود اللي بعده من تحت حرف الفي، اسحب الحلقة اللي انا ايه كنت شغلاه زي ما احنا شايفين. هرجع انا كده خلاص خلصت الزاوية دي زي ما احنا شايفين، شبكنا في الزاوية واشتغلت اول عمودين اللي هما طبعا بيكونوا قصاد اول عمودين او تاني عمودين بالنسبة للوحدة عندي هنا، بس اول عمودين بيكونوا ايه بنبتدي نشبك فيهم. هنا هشتغل عمودين، هبتدي في كل عمود بشبك في العمود اللي خلفه كده عمود كامل. اسحب الحلقة للاخر، العمود اللي ورا اهو، بنزل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة اللي قصاده واروح اكمل العمود اللي بعده. اسحبي الحلقة من العمود اللي خلفه
بالشكل ده. الطريقة دي بتدينا شكل الضفيرة او بشكل مضفور كده جميل جدا فوق الشغل. هنا هيكون عندي زاوية واحد، وده اول عمود في الزاوية اللي بعد اللي وراها. اوعي تفلتي. ابتدي اشبك فيه. تاني عمود، حرف الفي اهو، وببتدي بعد كده اخد سلسلة وانزل تحت الزاوية، اسحب بسلسلة بغرزة منزلق عفوا، وبتديني نتيجة السلسلة. في المرحلة دي بقى ابتدي اكمل بشكل طبيعي. هنا هروح اكمل 2 عمود بلفة، 1 2. طيب انا ليه ما شبكتش العمودين دول هنا؟ لان انا كده كده يا بنات بصوا، لو عندي وحده تانية قصادي الناحيه التانية كنت هبتدي اشبك فيها، كنت هسحب السلسله دي، المنزلقه اللي انا اشتغلتها كنت هسحبها من تحت الفراغ ده، ومن تحت الفراغ كمان اللي كان هيكون عندي في الوحده التانية. ولو انا شابكه وحدتين مع بعض بنزل من اي فراغ، بنزل من الفراغ اللي في منتصف الوحدتين كده، يعني ادخل في الفراغ ده او ادخل الفراغ ده، او اخد بصوا بدخل في وسط الخيط نفسه بالشكل ده من منتصف الوحدتين، وابتدي اسحب المنزلقه بتاعتي. لكن دلوقتي ما عنديش وحدات تانية اكمل عليها او اشبك فيها، خلاص ببتدي اكمل وحدتي بشكل طبيعي وبدون خلاص ما انا اسحب الحلقات من اي مكان، لان بيكون عندي فراغ فيه زاويه وفراغ عادي ما بيكونش فيه زوايا. هنكمل بسرعه اهو مع بعض. دي كده زاويه، واخر فراغ عندي بيكون فيه 2 عمود بلفة. اول عمود طبعا بسيب السلسلتين، واول عمود بدخل تحت حرف الفي، اقفل بغرزة منزلقة، بسحب 10 سنتي من الخيط، وبعد كده ببتدي اقص بابرة التنظيف، ببتدي انضف. ناخد بالنا بقى من طريقة ايه التشبيك. بصوا هتحسوا ان هي جاية كأنها شكل ضفيرة جميلة كده مضفورة على بعضها بطريقة جميلة، وعلى فكرة سهلة مش صعبة. وببتدي اشبك بقى كل الوحدات، وزي ما احنا شايفين برغم ان هي قطعة بسيطة صغيرة الا ان هي مدياني النتيجة جميلة جدا، وخصوصا لاني بستخدم الوان كتير من الداخل، والقاعدة بس هي اللي بتكون لون واحد. مش هطول عليكم، اتمنى ان وحدتي النهاردة او فكرتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم فيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.